بعد بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. من غير نقطة مية واحدة هنعمل ورقة لحمة بالخضار، من أسهل وألذ الوصفات اللي ممكن تعمليها للغدا. لحمة طرية دايبة، خضار مستوي على مهله، وصوص طبيعي من عصارة الخضار نفسه مع اللحمة. لو بتحبي الأكلات اللي بتتعمل في الفرن بمجهود قليل وطعم مميز، الفيديو ده ليكي. يلا بينا نبدأ. يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. بصي يا حبيبتي، قبل ما نبدا دلوقتي انا هسلق اللحمه نص سلقه، فاحط البصل والحبهان وكم فص حبهان وورق لورا علشان انا عايزه الشوربه، فاسلقها نص سلقه بس. تمام. اول حاجه عشان وقت التسويه ما يبقاش كتير، تاني حاجه عشان اهم حاجه انا كنت عايزه الشوربه. تعملي بقى رقاق، فته، شوربه، حتى لسان عصفور، يعني براحتك. تمام. وكمان مش هستخدم ورق المره دي، يعني انا اختلفت مرتين، حاجتين عن ورقه اللحمه بالخضار. انا كنت عاملاها اول يوم العيد بلحمه نيه وبورق. تمام. طب ليه؟ خليكي معايا بقى خلال الفيديو تعرفي ليه وايه اللي خلاني المره دي عملتها كده. غير الشوربه، الورق الزبده وورق الالومنيوم. خليكي معايا هقول لك كل حاجه بالتفصيل. تابعي الفيديو خطوه بخطوه. اول ما تغلي خلاص ونشيل الريم، لو عليها ريم بنحط فلفل اسمر، هي دي ما طلعتش ريم خالص، ونغطي عليها بقى ونسيبها تستوي نص سوا. هنجيب بقى الخضار بتاعنا اللي هنحطه على اللحمه. بصي يا حبيبه قلبي، الخضار زي ما انت عايزه، يعني انا هحط هنا جزرتين، بطاطسيتين، فلفل رومي، وكم قرن فلفل حار، مكعبات طماطم كبيره. انت بقى ممكن تضيفي بقى ممكن تحطي طبعا ده غير البصل، ممكن تحطي كوسه، ممكن تحطي مشروم، ممكن تحطي بسله، يعني براحتك تماما. طيب الخضار هتقطعيه كبير، يعني حجم كبير، مربعات كده كبيره مقلوظه. ليه؟ علشان تستحمل، لان خصوصا كمان لو هتعملي لحمه نيه هتقعد كتير، قرب الساعه ونص او الساعتين الا في الفرن، فمش ما يبوش ما يدوبش، يبقى كده حافظ شخصيته كده وجميل كده مع اللحمه. تمام. الفلفل الحار ممكن تستغني عنه، اي خضار من دول ممكن تستغني عنه وتستبدليه بخضار تاني براحتك تماما. قطعت اهو كل الخضار، والفلفل الحار قطعته كبير علشان اللي مش عايزه يقدر يطلعه بسهوله من الصينيه. البطاطس اقطعها سميكه سنه زي ما انت شايفاها كده، زي ما انا بقطعها كده علشان ما تبوش. تمام يا حبيبتي. الطماطم برضو كبيره. خلاص قطعت بقى كل الخضار. قطعت بقى كميه القوطه اللي انا هقطعها، مش هكتر قوي يعني، زي ما انتم شايفين هما 3 طماطمات بس. وبعدين هقطع قطعي بقى بصلتين 3 4، ما يجراش حاجه، كتري عادي. البصل في الوصفه دي بيبقى مسكر ولذيذ ومعسل، وبيخلي اللحمه طعمها جميل مع الخضار. جبت انا 3 بصلات وقطعتهم شرايح سميكه شويه علشان ما تبوش زيها زي الخضار. اخر حاجه بقى وهنروح على البوتاجاز، حته ليا كده قطعيها صغير. طبعا ممكن تستغني عن اللية. تمام. بس عايزه اقول لك اني هتندمي لو ما عملتيش بيها. خطيره حته كده صغيره، قطعيها قطع صغيره. ويلا بينا على البوتاجاز، يلا بينا. الصينيه اللي هنعمل فيها من دلوقتي لحد اخر الوصفه هي نفس الصينيه، هنحط فيها معلقه زبده. تمام. طيب انا دلوقتي انتشلت اللحمه، اتسلقت نص سلقه خلاص. انتشلتها وصفتها من الشوربه. طيب انت بقى لو جايبه لحمه نيه، ما انا قلت لك هقول لك على دي وعلى دي، اتبعي نفس الخطوات بقى بدايه من اللحظه دي. يعني لو جايبه لحمه نيه انسي كل اللي فات في عاده طبعا تقطيع الخضار. تمام. ما تسلقيش ولا حاجه، ويلا ابدأي معايا. طب القطعيه يا هنمود، القطعيه اللحمه، اي قطعه لحمه عندك عايز تعمليها اعمليها. خلاص يا حبيبتي، كده كله هيستوي يبقى زبده. حطيت بقى اللحمه هي بتاعتي المسلوقه نص سلقه او النيه زي ما انت عايزه. اللحمه سخنه فننزل بس بالراحه. وهننزل في وسطهم، عايزينها تاخد لون بالحته اللي هي، وشموا بقى احلى ريحه. ويا سلام يا سلام يا سلام. بقى كده ناخد بالنا بقى عشان في طرقعه في حاجات تتشوح، ونقلبها على الناحيه الثانيه اهو. بصوا، سواء مسلوقه نص سلقه او نيه خالص تاخد اللون الجميل ده. تمام.
هنشيل بقى اللحمه بعد ما خدت اللون الجميل ده، وقلنا سواء نيه او مسلوقه نص سلقه زي ما انا بعمل. تمام، هنشيلها من الصينيه ونحط ايه في الصينيه هنشوف مع بعض حالا. هننزل بالبصل بتاعنا في نفس الصينيه، اهو شوحناها يا دوبك بس تطرى كده وتلمع، يعني تبقى بيضه كده شفافه. وننزل بالبطاطس بتاعتنا، قلبنا البطاطس تقلبتين مع البصل ومطرح اللية والزبده، الريحه خطيره يا جماعه خطيره. هننزل بقى بالجزر وبعدها الفلفل مع الطماطم مع مكعبات الطماطم، وهنقلبهم بقى كويس كده مع بعض تقلبتين 3 كده. وبعدين ننزل بمعلقه معجون طماطم، صلصه طماطم يعني كده اهو. وكمان عندي صلصه، او تجيبي طماطم مبشوره، انا عندي صلصه، يعني انا عندي صلصه فاحطها بدل الطماطم المبشوره. تمام، هنزل عليها كده بسم الله الرحمن الرحيم، او كم طماطمايه مبشوره من غير قش. نقلب كده ونحط لها بقى التوابل بتاعتها اللي هي عباره عن، هنحط بقى التوابل زي ما قلنا عباره عن فلفل اسود معلقه صغيره بس حلوه يعني، وكمان الملح بتاعنا ملحي بقى عشان تبقى ايه، لاحظين احنا ما حطيناش على اللحمه، فاحنا عايزين ايه الخضار بتاعنا متملح وحلو، يعني كل واحده عارفه الملح بتاعها بيحدق ازاي. تمام، بس كفايه كده. وكمان هنحط ايه، هنحط 4 فصوص حبهان، لو عندك بودره حطي، انا هحط 4 فصوص حبهان، وكمان رشه جوز الطيب. وهنقلب بقى كده وخلاص على كده. هنطفي عليها طبعا، فاتحه الفرن. بصوا بقى يا حبايب قلبي ركزوا معايا، يا اما كنتوا تعملوا البتاعه دي في صينيه لوحدها، في طاسه لوحدها، وبعدين الصينيه بقى اللي هتدخلوها الفرن تجيبوها كده وتحطوا في القاع ورق ألمونيوم، واحده كده وواحده كده، وبعدين ورق زبده واحده كده وواحده كده، لو الورق ما بيتبلش ويبوش مع الاكل. تمام، لو قلقانه ان الورق ممكن يبوش اعملوا زي كده اهو، ادي الخضار في نفس الصينيه اهو. تمام، فهمتوني؟ وبعد ما نحط الورق الالومنيوم وعليه ورق الزبده وتصبوا عليه الخضار ده، هتجيبوا اللحمه تحطوها فوقيها كده وتقفلوا. انا مره عملتها كده. تمام، اول يوم العيد خلاص، وتقفلوا عليها، تجيبي بقى كده الورق كله مع بعضه وتقفلي وتدخلها الفرن. طبعا كانت اللحمه نيه ساعتها، فخدت حوالي ساعه ونص او ساعتين الا ربع. تمام، دي انا مش هعملها بورق، لكن هنا انا مش هحط ورق تحتيه. نمره 1. نمره 2، اللحمه هتستوي اسرع من النيه اللي بقول لكم ان انا عملتها اول يوم العيد، فدي ممكن تاخد يعني اقصى تقدير ساعه الا ربع ان شاء الله وتكون جاهزه. تمام. هغطيها بقى بورق فويل، غطيته اهو بورق الومنيوم، وهدخله الفرن اهو. اظن حاجه اقتصاديه من غير لا ورق زبده ولا، لان بنحط رق تحت ورق كده يعني بالطول وبالعرض، وبعدين ورق الزبده برده كده ورقتين برده بالطول وبالعرض، وتصبي فيه الخضار وتحطي على وشه اللحمه، وتقومي بقى لما الورق مع بعضه. لا كده على طول اهو، الفرن مفتوح، هنحطه لحد ما يستوي، ياخد حوالي ساعه الا ربع ان شاء الله، على درجه حراره عاليه، يعني على درجه حراره عاليه، مثلا على درجه حراره 200. خلاص بتاخد حوالي ساعه الا ربع، وهوريها لكم برده ان شاء الله باذن الله لما تطلع. وهو بقى بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، بعد ساعه الا ربع تعرفي ازاي؟
يعني مش شرط بالدقيقه والثانيه. انت شيلي ورق الالومنيوم بالجنب كده للبنوته، بس بالراحه لا تلاقي البخار هب على جلدك حرقهولك، بالراحه خالص يا حبيبتي. تمام، بطرف كده سكينه ولا حاجه، وشيلي حته ورق الومنيوم ودبي كده شوكه ولا حاجه في اللحمه، شوفيها استوت تمام زي ما بتحبيها ولا لا. هي بتاخدش اكتر من كده ان شاء الله، والله ممكن تاخد اقل كمان، لان انا سلقه اللحمه نص سلقه. تمام، براحتك وحسب الخضار اللي انت حاطاه معاها. هتلاقي اللحمه كده استوت خلاص، طلعيها بقى وبالف هنا وشفا. خلاص اللحمه دايبه زي الزبده، والخضار مستوي منه فيه، يعني منه فيه كده على بعض يعني. تمام، العصاره هي عصاره اللحمه مع الخضار مع البخار ده، سووه كده على نار هاديه، خطير خطير خطير. وكمان اللي كانت بلحمه نيه اللي عملتها اول يوم العيد، عسل نحل، خطيره وجميله وجميله جدا جدا جدا، سواء عملتيها في ورق تحتها ورق او سواء عملتيها في الصينيه، الاتنين زي السكر. تمام، باذن الله ان شاء الله. ما تنسيش بس تعملي اللايك علشان يوصلك اي وصفات فخمه لذيذه سريعه سهله اقتصاديه على قد ايدك ان شاء الله باذن الله. تابعيني بس واعملي اشتراك للقناه ولايك علشان نرفع الفيديو وهيوصلك كل ده ان شاء الله من قناه عالم هانو. بحبكم جدا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، باي باي.